في فترة حتجي بس بلش حفلات، و لأن أنا أخذت القرار مشان الظهور الإعلامي والحفلات، مش كتير هتشوفوني هون بهذا المكان، لايفات وعلى ال stories وعلى الخاص وهيك. فعم حاول أقضي قدر الإمكان وقت معكم هلا، لأنه مش بإيدي بعدين حيكون، مش ما حيكون في عندي كتير وقت إنه أفتح لايفات وأكون هيك موجود عم نحكي. حيكون كل وقتي عم جهز حفلات أو مقابلات أو عم جهز لكم أغاني أو عم صور أو so هاي الفترة اللي نحن فيها هي مثل مرحلة انتقالية. هلا نحن موجودين قراب من بعض، وأنا ما كتير عندي ضغط حاليا بالفترة حاليا إني عم جهز لكم على هذه.